السلام عليكم. وصفتنا اليوم هي اليبرة أو ورق العنب باللحمة. طريقة جدا سهلة وتعطينا نتيجة ممتازة. صح راح تحتاج معانا وقت لحتى نجهزها ولحتى نطبخها، لكن النتيجة تستاهل. وهاي المقادير اللي يحب يصور الشاشة، وبتأكد راح تلاقوا المقادير كاملة مكتوبة بصندوق الوصف أسفل الفيديو. نبدأ بتجهيز الحشوة. في عندي رز مغسول، راح أضيف عليه لحمة مفرومة بشكل خشن مع دهنة، وأضيف الثوم المهروس. وفي عندنا أيضا إضافة من عندي نعناع ناشف يعطي نكهة مميزة. وأيضا راح أحط الملح، وراح أحط شوية ملح ليمون بس لحتى تكون الحشوة شوي حامضة. بعدها أنا راح أحط زيت نباتي، وراح أخلط بهذا الشكل لحتى أتأكد إنه كل المكونات اندمجت مع بعض بشكل كامل. أستمر بالخلط لغاية ما أوصل لهاي النتيجة. بعدين أنا في عندي ورق عنب معلب، أنا غليته وغسلته بشكل جيد. راح أخذ الورقة، راح يكون الطرف الخشن لفوق والناعم لتحت. أفرد الورقة بهذا الشكل المرتب. راح أوزع عليها الحشوة على عرض ورقة العنب بشكل رفيع مثل ما شايفين. بعدين أطوي من الأعلى وبعدين من الجوانب، وبعدين أكمل وأنا شادة إيدي لحتى يكون الإصبع متماسك. ممكن للي ما يعرف يستعين بورق بلاستيك بنفس الطريقة. راح أوزع الحشوة على عرض الورقة تقريبا، بعدها ألف من فوق وبعدين من الجوانب، بعدين أرجع أكمل بهاي الطريقة. يطلع الملفوف متماسك جدا وبشكل مرتب، وكل الحبات راح يطلعوا معكم مثل بعض. راح أكرر العملية مشان اللي ما يعرف يستخدم الكيس. هو طريقته جدا سهلة. ممكن أستخدم عود خشب بدال إيدي كمان تطلع مرتبة. حاولت اني اغير لكم المكان اللي الف عليه مشان تكون اوضح، يكون التصوير يعني بشكل اوضح. واتوقع يعني بينت معكم الطريقة. جدا طريقة سهلة وتعطي نتيجة حلوة. هون بعد ما انتهيت من لف كل ورق العنب اللي عندي بكل الحشوة، راح ابتدي اجهز الطنجرة. حطيت في البداية شرايح من البطاطا، ممكن تستغنون عنها تحطون اللحمة بشكل مباشر. بعدين انا راح اوزع هون اللحم. عندي لحم خروف بالعظم، راح اوزعه بهذا الشكل. بعدها راح انثر عليها يعني انصاف من ثوم، حبات الثوم بهذا الشكل. بعدها راح ابتدي ب رص ورق العنب الحبات الكبيرة بالبداية. ارتبها بهذا الشكل بشكل دائري حوالين الطنجرة، واستمر اني احط الملفوف لحتى اغطي كل الاماكن، يكون عندي يعني بشكل مرتب ورق العنب. بعد ما انتهي من تقريبا اول صف اوزع شوية ثوم، شرايح ثوم. بعدها ارجع اكمل ايضا وضع ورق العنب بنفس هذا الشكل بالطنجرة مثل ما شايفين. وبعدها راح احط الملح والفخارة تبعت المحشي، وحطيت العصير ليمون ومي بدرجة حرارة الغرفة. راح احطها على هاي النار الهادية لمدة 4 ساعات. بعد ال4 ساعات رفعت الفخارة وكان هاي النتيجة بعد ما استوى. بعدين انا راح اصفيه من المي بهاي الطريقة. راح اتأكد اني صفيته من كل المرقة اللي موجودة او الصوص اللي موجود فيه، صفيته للنهاية ما خليت فيه ولا قطرة. وبعدها راح اقلبه بطبق التقديم. ما شاء الله منظر يشهي، طعمه ولا اروع. الملفوف متماسك واللحمة مستوية ودايبة على الاخر. عن جد شيء يشهي ويفتح النفس. انصحكم تجربوها بهي الطريقة وان شاء الله راح تعجبكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس لحتى يصلكم كل جديد، واللايك والشير مع احبابكم واصدقائكم، واهلا وسهلا.